السلام عليكم الدراري، اليوم غنجاوب على les questions ديالكم اللي تتصيفطوا ليا في انستغرام وفي فيسبوك وداك الشيء على ود ال course. شنو هو؟ كاين اللي تيسول على شنو هو هذا ال course هذا، شنو ال contenu ديالو، شنو هي هاد ال partnership اللي درتي انت وبلال et cetera. OK، اول حاجة نبداو بال course. ال course هو واحد ال méthode ديال الخدمة مع ال network ديال Google Ads، ماشي Facebook Ads. يعني Facebook Ads ما غاديش نهضروا عليه في ال course، غنفوكساو على Google Ads parce que Google Ads واحد ال trafic اللي خيالي. already راه غادي نشرحوا شي حوايج اللي غيكونوا vraiment الهربه وما غاديش تلقاهم حتى في شي بلاصة sur internet، اللي موراهم l'expérience، موراهم بزاف ديال ال tests، موراهم خسران الفلوس باش انه نوصلوا لداك الشيء وغنجيو غنبارطاجيوه. هادشي علاش درت partnership انا وبلال، c'est que باش انه ال contenu غيكون بزاف، يعني غنقدروا نطارغيتيو الناس اللي مبتدئين، عمرها عرفات Google Ads، عمرها عرفات حتى dropshipping، تقدر تبدا في ال course. يعني الناس المبتدئين، الناس اللي advanced حتى هما، يعني déjà خدموا، soit يديروا مثلا 1000 دولار per day ولا شي حاجة بحال هكا وباغيين يسكيليو، حيتاش ما ساهلش انك تسكيلي في جوجل، يعني ماشي ساهل. then كاين بزاف ديال ال modules، كاين بزاف ديال ال modules في ال course اللي غيقدر يفوت واحد 100 فيديو. نقدر واحد شوية وغادي نبارطاجي معاكم زعما quelques modules اللي كاينين في ال course. حاجة اخرى هي ال coaching. انا already كندير coaching في Google Ads، وبزاف ديال الدراري قبل ما يدخلوا عندي في coaching كانوا تيديروا Facebook Ads او لا كانوا يلاه غيبداو ال e-commerce ودخلوا معايا في ال coaching وداروا results اللي هما هربانين بزاف. انا غنعاود مور ما نسالي هاد stories غنعاود نبارطاجي ال results ديال دوك الدراري، راه déjà بارطاجيتهم، ولكن بالنسبة اللي ما شاف الناس اللي ما شافوهمش غنعاود نبارطاجيهم باش تشوفوا ال results اللي شنو possible دير ب Google Ads. OK، مقارنة مع ال budget اللي عندك، يعني راه الاحتماليه ديالك انك تنجح الى عندك 200 دولار، 500، 1000 دولار فيسبوك قليله بزاف مقارنة مع Google Ads. زعما ما هذه ما ناقشوهاش، c'est que ال ROI راه طالع بزاف، راه ب 30 دولار day تقدر تيستي بزاف ديال les produits، تقدر تيستي 20 produit في النهار. وهادشي كامل غادي نهضروا فيه في ال contenu ديال ال course، شنو فيه وداكشي كامل. OK، انا حاط des points باش انه لا les questions. then بالنسبه لل modules انا غادي نعطيكم des exemples زعما شنو غيكون في ال modules. ما بغيتش الصراحة نبارطاجي كلشي، mais غادي نهضر زعما en général شويه. في الاول غتكون introduction اللي غيكون فيها ال mindset to success، غيكون فيها كيفاش تستافد من هذا ال course، شنو هما المشاكل اللي كاينين في هذا ال domaine هذا، كيفاش غتقدر تحل هاد المشاكل هادو من ال départ. وهاد المشاكل vraiment كانوا كلفونا حنايا، كانوا كلفونا بزاف ديال الفلوس. c'est que فاش كتبدا في ال domaine مثلا ما شي حاجة اللي هي جديده، خاصك انت تيستي، يعني انت كتخسر باش انك تربح، يعني ضروري. هذه هي ال mindset ديال ال entrepreneur، ما يمكنش انك ما تخسرش وما تربحش، so عادي جدا. غنشرحوا كيفاش تفاداو ال most common، يعني ال most common problems اللي كاينين في هاد ال business ديال dropshipping مع Google Ads. غنهضروا على ال banking، غنهضروا على ال création ديال store à zéro باش تخلي store ديالك يتقبل في ال Shopping Ads وما ديزابروفاش. بزاف ديال الناس عندهم suspend في ال merchant، يعني بزاف بزاف ديال الناس، ماشي غير في المغرب، كاين اللي تيحسبوا غير في المغرب، mais à l'international في كلشي. هنايا غنعطيكم solution اللي ضربت عليها vraiment تماره طويلة باش انني نوصل ليها، وبحكم les contacts وهادي وهادي وال testing، باش انني نوصل لواحد ال méthode اللي تخلي Google Ads او لا Merchant Center ما يتسدش. OK، غنهضروا aussi على Shopping Ads، l'overview، شنو هو، كيفاش تيخدم، شنو ال différence ديالو بينه وبين فيسبوك، كيفاش تافويدي ال suspension، كيفاش تابروفا تبانيتي، زعما جاب الله شي store ديالك تبانا، شنو خاصك دير. يعني هادشي كامل غادي يكون في ال course. غيكون Product Research Academy، غيكون. ديك اللعيبة ديال اللاصق ديال product research. غدير product research ديال واحد 100 product، غيطلعوا عندك واحد ال minimum ديال 10 15 winner، okay. Then غندوزو ل Google Ads Mastery اللي غنهضروا en général على Google Ads، كيفاش يخدم، l'interface ديالو، كيفاش تكري campaign، يعني دوك ال basics والحوايج اللي advanced عاوتاني في Google Ads، يعني بحال تفهم كيفاش يخدموا ال keywords، ال match type، داكشي كامل، وكيفاش تافويدي حتى ال Google Ads suspension. Then غنهضروا على Shopping Ads strategies، اللي غيكون strategies اللي هما différentes بالنسبة للناس عندهم low budget، okay، الناس عندهم 300 400 500 دولار بحال هكا. بالنسبة low budget strategy، ها كيفاش خاصك تمشي، ها كيفاش خاصك تبدا تسكيلي شوية بشويه، et cetera. بالنسبة للناس اللي عندهم budget، عاوتاني عندهم des stratégies بوحدهم، يعني راه ماشي the same، okay. كيفاش تقرا ال data، كيفاش اناليزي، كيفاش غتاخد décision، واش هادي غنقتل هاد ال product، ما غاديش نقتلو، داكشي كامل، okay. وغيكون l'optimisation، كيفاش غاتوبتيميزي ال feed ديالك، كيفاش غترانكا ما بين الخمسة الاولى، كيفاش يعني حتى الا كانت ال competition، كيفاش تقدر تكومبيتا مع dropshippers اللي كانوا تيبيعوا قبل منك، تقدر تجي تكومبيتا معاهم. زعما it's matter of time، يعني possible غير واحد الشهر ديال l'optimisation وتتكاد في المسائل ديالك، تتجي كترانكا. الا ترانكيتي راه ما كاين غير ال sales، okay. غنهضروا على ال fulfillment، شنو خاصك باش تفولفيلي. نشيريو معاكم suppliers اللي هما trust، يعني ما تخافوش حتى من فلوسكم وداك الشيء. شنو هما المشاكل اللي لقيت انا مع ال suppliers اللي vraiment كوستاوني، ماشي كوستاوني غير فلوس، ماشي كوستاوني مثلا 40 ولا 50 الف دولار و that's it، لا، mais كوستاوني فلوس وكوستاوني حتى السدان ديال PayPal، حتى السدان ديال Stripe وداك الشيء. هادشي زعما شي حوايج اللي ضروري خاصكم تعرفوهم. خاص تعرف المشاكل وغدوز تما les solutions، okay. غندوزو ل scaling to the moon، كما قلنا beat the competition، okay. Then ال route ديالك ل 6 figures في الشهر غيكون كيفاش تقدر تسكيلي 6 figures في الشهر، كيفاش تبويلدي team supplying بوحدو، عاوتاني module بوحدو، l'email marketing. وكاين بونوس ديال Bing Ads اللي هو مازال ما تيهضر عليه حتى واحد، غنبارطاجيوه، ماشي مشكل، مرحبا. المهم هو انه الناس بغات تستافد، والحاجة اللي حنا باغيين من الناس اللي غتاخذ ال course، c'est que هذا راه investment غديرو في ال business ديالك، يعني راه خذها على اساس investment، وخذ هذا ال business هذا على اساس انك تبيلدي شي حاجة real، ماشي باغي تضرب الشهر الاول ولا الشهر الثاني وتمشي بحالك وتبقى غير توسخ في السوق. راه يعني ما كنهضرش على كلشي، كاين واحد ال catégorie ديال الناس اللي تيفكروا هكا، وحنايا تجمعنا انا وبلال باش انه نعطيوكم واحد ال contenu اللي high level، ما غاديش تلقاوه في بلاصة اخرى. So الدراري، كما قلنا ال course غيكون available نهار 25 في الشهر، يعني غنبداو نلوحو لكم les vidéos step by step، شنو خاصك، et cetera. اللي بغى ياخذ ال course، مازال لي غير واحد الايام، وقيلا 4 ايام ولا 3 jours اللي مازال باش انه يتانكريزا ال price. يعني vraiment ما بغيناش نانكريزيو ال price هكا، ولكن بالنسبة للمعلومات اللي كاينين والمجهود اللي غنبارطاجيو معكم في ال course تيستاهل اكثر. انا ال coaching، كما قلت، ال coaching it cost 5000 دولار ك minimum، وهذا الشيء غنجي غنبارطاجيه معاك نتايا، فهمتي؟ okay، هاك خدم، ها كيفاش دير، ها شنو المشاكل اللي غتلقى، ها كيفاش تحل هاد المشاكل. هادشي اللي علينا. عليكم الاخوان بالصبر، عاونونا حتى نتوما بشوية ديال الصبر، حيتاش باغيين نعطيوكم value، ما باغيينش نضحكوا عليكم بواحد 20 فيديو ولا 30 فيديو وغدوز. الا بغيتو ال value تسناونا وخذوا ال course. ايوا نيشان، انا غادي نخلي لكم les résultats ديال الدراري اللي دازو عندي في coaching وشحال وصلوا و les résultats اللي داروا، شي حاجة الهربه. ايوا نيشان. ايوا نيشان واحد ال results الدراري ديال Black Friday. ديروا le 27، le 27. Okay، apply. Okay. دابا هادي شحال تقريبا spend؟ باش تعرف l'avantage ديال فاش كتلقى winner، ال conversion rate 7%. Spend، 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 spend. Wow، vraiment الهربه، results الهربه ديال بصح. Voilà، وراه هادشي كامل ما مطراكيش. هاد النهار كانت شي 136 الف دولار بهاد ال spend هذا ديال 1687 دولار وفي Google Ads. ايوا نيشان. 8 ماشي 7. يا 8% بالنسبة لهذا، وهذا 6%، وال camp وكل شيء total 7 94%. ايوا نيشان يا. السلام عليكم، معكم كمال بن ديوس. كنت دوزت واحد ال coaching مع حميد ديال ال e-commerce، بالضبط ديال Google Shopping، يعني كيفاش تخدم ب Google Ads بدل الفيسبوك. صراحة كانت زوينة بزاف. Google Shopping ما فيش منافسه بزاف بحال الفيسبوك، ما كاينش كثرة السدان، ما كاينش بزاف د الحوايج. وال coaching كان فيه من ال zéro تل ال scaling، يعني كان تقريبا كلشي ناضي هو هذاك، والنتائج بانوا من البداية ديال ال coaching. السلام عليكم، هذا فيديو على feedback ديالي مورا coaching ديال حميد. انا واحد من الاولى اللي داروا عنده coaching في Google Shopping. صراحة عنده ما يقول وعارف داكشي وضابطو مزيان، لانه déjà خدم فيه وسباندا فيه بزاف. المهم هادي واحد ال results ديال واحد 8 ايام في 2020، كنا سباندينا 19 K وجبنا تقريبا قربنا نوصلو 400 K، اللي هي فتناها بال upsells وهذا كنا تقريبا درنا تقريبا 500 K. وهذا واحد الفيديو بسيط اللي كنت سجلته ديك الساعه. صراحة كنت خدام غير فيسبوك، ولكن après ملي عرفت جوجل تبدلات الخدمه، لا في ال results لا في كلشي. كنشكرك بزاف اخي حميد، تبارك الله عليكم. سلام، معكم زكريا من الدراري ديال ال coaching تاع Google Ads مع حميد عموما. الحمد لله، في هاد les séances ديال ال coaching اللي كانوا بيني وبين حميد قدرت نسكيل ال business ديالي وما نبقاش معول غير على فيسبوك والمشاكل اللي كانوا فيه، كثرة السدان وال cost per purchase طالع. قدرت نخلي ال business ديالي يبقى غادي stable وما يحبسش، surtout جوجل دابا محد ما فيهش competition بزاف، وال business ديالي دابا غادي مزيان مع جوجل.